السلام عليكم يا أصدقائي. مخططات تبعوت الويرات وأماكن القطع والأشياء هاي كلياتها. هذا الموقع أنا مشترك فيه من زمان، فأحد الأصدقاء بعت لي مخطط السيارات والأشياء هاي أو شو اسم الموقع. فهي راح أقولكم شو اسم الموقع. هاي هو الموقع. أوكي، طبعا بتسجل وبتعمل الاشتراك يا $30 بالسنة أو 19، ماني متذكر للأمانة. هلأ أنا هون بيخلص الشهر بعد شهرين، بيخلص على سبيل المثال. أوكي، هاي القائمة الرئيسية. رح فرجيكم شو في بقلبه مخططات. أو شوفوا، هاي كل السيارات الموجودة. عندك الإلسا أونلاين كلاسيك، هاي الإلسا. عندك بقلبه إيتكا أونلاين. أوكي، عندك كيا أونلاين ويرينج ل2024. عندك تويوتا. عندك ويز نت أونلاين أول داتا. ميتشل أونلاين. فورد. أوبل. جير بوكس للفاك. الأودي سيات ورفقاتا. وايرنج دياجرام فور بيجو. اوكي، هدول كلهم موجودات هون بالمنيو. شوفوا، نحن هلا مثلا ميتشل السيارة السنة 2010 أودي A5 سلكت. هاي المخطط تبعيت الويرات على سبيل المثال. بودي كنترول موديول. اوكي، مكان القطع نرجع هيك. electrical component location على سبيل المثال comfort موديول. هاد هي قالك وينه، في الزاوية اليمين في خلفية السيارة في الباجاج. فلا تنسوني من الشير والاشتراك والدعاء. والسلام عليكم، إلى اللقاء.